انا جينا اليوم غنديروا واحد جوج تحديات. جبت لي واحد tenue professionnelle، واحد 300 درهم، شوفوا واش غادي يربحها. جوج تحديات كيف ما قلت لكم. الله يسر. هو انس خويا، حل tenue تشوفوا، راه professionnel ديال الفرقه، كنت كنلعب معاك première équipe ديالهم، ديال الفرقة في المانيا، شيمي لايبسيك. سلام. ها هو الشورت ديالها. اويتا. ها هو، وريهم الشورت. يا عرفتي كي غيجيني هذا. و 300 درهم اخويا انس. 300 درهم. 300 درهم اخويا، هادشي ديالك بحال ال cadeau، ولكن خصك اولا اخويا دير التحدي اللي غادي نوريك دابا. واش انا نهار كامل نتريني وما نديرش التحدي؟ هادشي غنشوفوا الناس واش غادي قادر. انا نحاول نصعب عليك، الاول صعيب والثاني صعب منه، داكشي غادي نشوفوا واش غادي انس غادي يدير. المهم التحدي اللي جبتي معاك من المانيا. التحدي ديال المانيا، هادشي فهمتي، كنحاولوا ناخذوه في التكوين، هذاك الشيء اللي كاين. المهم الاخوان، كيف ما كتشوفوا هنايا كاينين اربعة ديال les plans ديال الالوان. هذاك اللون الوسطاني اللي حاطين عليه البالون ماشي محسوب. انس خصو يجونغلي في هذا ال cercle هذا، فيما مثلا غيجونغلي هنا الاحمر، شوف معايا هنا احمر، يهز les plans ويجي يحطو في هذا الاحمر هذا، يهز الاخر الاحمر ويجي يحطو هنا، ودايره بحال ما هكا. كيف ما كتشوفوا في هذا ال cercle هذا هنايا كامل كاينين الالوان، اربعة ديال الالوان. فاش غادي يكملهم ديك الساعة كيتسمى انه داز التحدي الاول. مستعد اخويا؟ شنو واش كيبان؟ هادشي كامل كتقول يلاه التحدي الاول؟ بطبيعة الحال. الا طاحت بالون مشى كلشي. شوف، عندك ثلاثة الفرص. ثلاثة فرص. ثلاثة الفرص، يطيح لك البالون عندك ثلاثة الفرص. ثلاثة فرص، طاحت لي من البالون عندي الحق نكمل على les plans ولا نرجع داكشي نعاود à zéro؟ à zéro خويا، راه tenue يعني بحال عطيتيني فرصة الا كنت غنرجع داكشي اش غادي. ايوا باش نصعب عليك التحدي، حيت دابا اسمع، بزاف ديال الدراري تيشوفوك تدير بحال ما هادشي هذا، تيسحب لهم تتمونطي وداكشي. انا جيت اليوم بغيت ندير نشوف الحقيقه، حقيقة في دقيقه. شوف الحقيقه. حاجة اخرى بغيت نوضحها للجمهور، هو اي les plans صفر يتحط في الصفر. في الصفر. تحط في شي لون اخر كلشي مشى ثاني. à zéro. à zéro. هذاك الشيء اللي كاين. ما تنساوش واحد الحاجه، راه فاش كان كيجونغلي قبيلة الدراري قال لي راه كيعنكشوا السلك، الشبكة الفوق، ولكن هذا تا هو داخل في التحدي. ملي ما غاديش نعلي البالون الفوق بزاف، يعني الشبكة ما تخلينيش، les plans ما كافيانش باش ناخذ واحد الوقيته باش نحطهم، يعني خصني نزرب بما فيه الكفايه. هادشي اللي كاين. المهم خليكم الاخوان باش نشوفوا هذا التحدي واش غادي يديروا ولا ما غاديش يديروا، ومن بعد الفيديو غادي نشوفوا التحدي الثاني كيفاش غادي يكون. انس خويا، جبت معايا الفلوس، tenue حطيته على جنب. بغيت نسولك اخويا. شنو؟ شنو الاستراتيجية اللي غادي دير؟ الصراحة ما كذبش، كنت باغي نبدا نهز بجوج بثلاثه، صح ما خداماش. ياك؟ والله. ولكن دابا شنو غندير؟ غنحاول نتحكم في بالون وما غاديش نعليها بزاف، نهز بالواحد ونحط بالواحد بشوية بشوية عليا حتى نشوف غادي نوصل. اهم حاجة هي البالون ما طيحش، les plans ماشي مشكل، لا ما حطيتوش ما مقاد راه نقدر نعاود نردو. اما البالون لا طاحت مشى كل شيء. مشكل. سير على الله، توكل على الله خويا، بين ليا، سير. والله. سير على الله، هاديك اخي ديالي. قول لي البالون ما عنديش حق نحطها فوق عنقي؟ لا، jonglage عشيري. ها دابا نفس المهمة ديال les plans الاول الاحمر، bien joué. خويا الثاني الحمر عاد ندوز الاخر. اييه، الاحمر، الازرق، المهم الالوان يمكن لك تختار اللي بغيتي، غير هو الالوان تتكملوا، زيتي ازرق تكمل الازرق. سير اخاي ديالي، سير. والله العظيم الى التركيز عالي. bien. المهم عندك واحد 25% راك درتيها. انت شو الصفر اللي حطيتيه لي؟ وبطبيعة الحال هو خصني نقلب لك الالوان، الصفر هنا راه تحطو من ليه. المهم اخويا 300 درهم، ها ما تنساش. bien، سير. دابا الاخوان باش نساو، باش تعرفوا راني قالب الجوي ديال الالوان، راه ما حطمش الزرق حدا الزرق باش يجي شوية داك التحدي صعيب. bien joué، اوي bien bien bien، ما عليكش. المهم ضرب دابا 50% اللي ضرب يا 50%. plan الاول صفر، bien bien joué. المهم بقى لي واحد صفر وجوج خضرين، شوفوا واش غادي يجيبهم ولا ما غاديش يجيبهم. لا طاح الاخوة ما تنساوش، الا طاح لي البالون غيعاود داكشي à zéro، غنعاودو نحطوهم وغيدير ال cercle من الاول. bien، 300 درهم اخويا انس، ياك ما نحطك فوق شي plan؟ الله ما تدويش معاك. ما نجاوبوش. المهم بقى ليه الخضر يحطو ورجعوا هزاك اكثر في حالاتك. كنشوش عليه الدراري فهمتي، باش ما نخليش يربح. الله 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 الله. لا هذيك الوسطانيه ماشي مهمة، هذيك الوسطانيه انا المهم هو الالوان اللي كيتحطوا، هذيك الوسطانيه ماشي مهم. المهم bien، الا بغيتي تردها، الا بغيتي تردها، بغيتي فهمتي تحلل فلوسك. غنهزها. bien، سير اخويا. الدراري اش بان لكم؟ اش بان لكم؟ غير ردوا ولا ما رداش؟ واخا هادي ما محسوباش، ولكن انا قلت ليه كملها. bien joué. Bien، ما عليكش خويا، bien. صافي، حطنا بالون، حطنا خويا، حطنا، حط لينا خويا، حط لينا. والله يا اخي العذاب. اخوان، التحدي الاول. عرقت. راه والله تعرق. سيري كيبي، انا جاي لك، انا جاي لك. اخوان، اجي معايا، اجي معايا باش نتقابلوا هنايا. التحدي الاول ما عندي ما يتسالو، راه داروا. واخا بغيت نطمعوا شوية وندير ليه شوية ال motivation، ندير ليه شوية عاوتاني stress، راه جابوا، ما عندي ما يتسالو. غادي نسول انا خويا، كي جاك التحدي؟ شوف، والله حتى صعيب. بطبيعة الحال صعيب. شوف، جيب شي لعاب ديال البطولة الوطنية وديروا ليه. ياك؟ اقسم بالله. ما تنظن ما كاينش شي واحد يقدر. والله صعيب. ما صعيب. غيديروا. صعيب صعيب، انا ما نديروش. ما غيدير. انا ما نقدرش. عرفتي علاش؟ حيت ملي كنقول لهم راه كنضرب 12,000 ديال ال jonglage، غادي غادي تنضرب 12,000. راه كتشوفني كنجونغلي، كنطلع بالون فوق، contrôle عندي مزيان الحمد لله. ورغم ذلك مخلوع على طيح ليا بالون حيت ما كاينش اعاده. المهم اخوان، التحدي الاول راه داروا، غتلقاو عند انس في القناة ديالو. التحدي الثاني غنديروه، غيكون واحد التحدي واحد غنشرحوه لكم وغادي نلوحوا عندي في القناة ديالي. غادي تدخلوا تشوفوا واش انس غادي يربح هاد 300 درهم وال tenue اللي عطيناه. بالنسبة للفيديو ديالو، راه غادي ندوزو في story ديال انستغرام، automatiquement راه غيدوز في فيسبوك، يعني تكليك عليه غتدخل عنده فيسبوك ويوتيوب وتيك توك وكل شيء. هذاك الشيء اللي مزيانه دابا. الله يحفظك. يلا ياسر، دابا ندوزو لل stage الثاني.